بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحقيقة أن هذه الليلة ليلة سعيدة وليلة متميزة، ويعني نرجو أنه تتكرر مثال هذه الليالي الطيبة التي تخلق الترابط والأخوة بين جميع الأفراد بالنسبة لمجموعة بن لادن والشركات الشقيقة. وحيث أن هذا الكاس هو كاس المعلم محمد بن لادن رحمة الله عليه، فسيقدم هذا الكاس حفيده المهندس نواف بكر محمد بن لادن.